بسم الله الرحمن الرحيم. كلنا امبارح تابعنا مباراة اسبانيا ضد انجلترا نهائي يورو 2024. والحقيقة لاعب زي لامين يامال او لامين جمال زي ما بيقولوا، لاعب من الظواهر اللي بنشوفها في الكرة زي كريستيانو رونالدو وميسي وبيليه واللاعبين الكبار. لامين يامال 17 سنة ويوم بيحقق كأس أوروبا 2024 للمرة الرابعة لمنتخب إسبانيا في تاريخه. اللاعب أصغر لاعب في التاريخ، أصغر لاعب في التاريخ بيسجل هدف في المباريات الإقصائية، أصغر لاعب في التاريخ يحصل على أفضل لاعب شاب في البطولة. أرقام قياسية بيحققها الغاني الإسباني لامين يامال. لامين يامال ونيكو ويليامز اللي جاب هدف امبارح، هدف من الاهداف المهمه جدا جدا. طبعا قصتهم قصص ملهمه جدا جدا بالنسبه للافارقه بالذات، لان هما الاثنين اصلهم افريقي. لامين يامال اصله مغربي، ابوه اسمه منير نصراوي. اما بالنسبه لنيكو ويليامز فابوه وامه جوهم من غانا وهربوا على اسبانيا علشان خاطر طبعا يعني الفقر الشديد والقحط الشديد اللي كان بيضرب الدول الافريقيه. هربوا على اسبانيا علشان خاطر يدوروا على شغل ويقدروا يعيشوا في بيئه ومناخ آمن. وطبعا كلنا عارفين ان اغلب الافارقه او اغلب الدول الافريقيه هجرتهم الكبيره بتكون على الدول الاوروبيه بحثا عن العمل هناك. علشان خاطر كده بنلاقي ان اغلب لاعبي الدوريات الاوروبيه بيكونوا من اصول افريقيه. طيب قبل لامين يامال نيكو ويليامز وإيناكي ويليامز الاثنين اخوات. الاثنين كانوا بيلعبوا في اتلتيك بلباو الاسباني. ابوهم وامهم كانوا بيعانوا من فقر كبير جدا جدا جدا، وهربوا من غانا على اسبانيا من خلال السياج الحدودي او السور الحديدي على الحدود. يعني الام كانت حامل في إيناكي ويليامز، وبعدين هربت من على السور الحديدي هي وجوزها عشان خاطر يقدروا يخشوا في الأراضي الإسبانية. إيناكي ويليامز كبر وبيلعب أو لعب لمنتخب غانا علشان خاطر بيفتخر وبيعتز بأصوله الإفريقية. بينما نيكو ويليامز قرر إن هو يترعرع في ضواحي إسبانيا ويلعب ويمثل منتخب بلاده إسبانيا. بالنسبة للامين يامال فقصته مهمة جدا جدا، وله لقطة مع ميسي، اللقطة الشهيرة والصورة الشهيرة اللي ميسي ظهر فيه بيحميه في بانيو. كان ميسي عنده ساعتها 20 سنة، وكان في بعثة مع فريق برشلونة علشان خاطر بيشارك في حملة تبع منظمة اليونيسف. ووالدة لامين يامال كانت هي الشخصية اللي ظهر معاها ميسي في الصورة. ولامين يامال نال حظ ان ميسي كان بيدعبه ويدعبه وظهر معاه في البانيو ان هو بيحميه وبيعمل معاه الحركات اللي احنا شفناها على السوشيال ميديا. طبعا كل نشطاء على التواصل الاجتماعي قالوا ان لامين يامال اخذ البركه بعد ما ميسي حماه في البانيو. دي قصه الصوره اللي ظهرت بين لامين يامال وما بين ميسي. يعني ميسي كان عنده 20 سنه لسه بيلعب في برشلونه، وطلع في حملة مع اليونيسف تبع الفريق، كانت حملة دعم للأطفال. وبعدين ظهر في صورة مع لامين يامال وهو بيحميه. يعني لامين يامال خد بركة ميسي، البركة الكبيرة، عشان خاطر يكون هو الخليفة والظاهرة الجديد بعد ميسي ورونالدو. لامين يامال حطم أرقام قياسية امبارح. هيكون العين عليه والانظار عليه الفتره اللي جايه. فريق برشلونه طبعا من المستحيل ان هو يفرط فيه. طبعا هو من ناشئي اكاديميه برشلونه. والده كان بيعتبر حارس امن على انديه تشيلسي في اسبانيا، والحق لامين يامال بالاكاديميه الخاصه ببرشلونه، عمل اختبارات ونجح، وكان بيلعب مع فريق 15 و17 سنه وهو كان لسه 9 سنين تقريبا. فاثبت جدارته وتفوق على زملائه وقدر يكون من العناصر الاساسيه في فريق برشلونه باصغر عمر 16 سنه وشويه. احنا عندنا طبعا محمد هاني كان عنده تقريبا
20 سنه وكنا لسه بنقول عليه من اللاعبين الناشئين. يعني احنا عندنا في مصر اللاعب الناشئ بيبقى لسه تقريبا 20 و25 سنه، وممكن لحد دلوقتي كمان. يعني لحد دلوقتي في ناس بتقول على محمد هاني ان هو لاعب ناشئ وما عندوش اي خبرات. فاحنا بنشوف الدوريات الاوروبيه والبطولات الاوروبيه بنشوف فيها العجب العجاب بصراحه يعني. فطبعا تحيه للمنتخب الاسباني اللي بيدعم القضيه الفلسطينيه. طبعا كلنا كعرب وكأفارقة كنا بنتمنى ان فريق اسبانيا يفوز امبارح، لانه من الفرق اللي ايدت اسبانيا واعترفت بيها كدوله، وطلبت بوقف العدوان الغاشم الصهيوني على قطاع غزه. اما بالنسبه لمنتخب العجل الالماني فاحنا طبعا الحمد لله يعني ان هو خسر وطلع من الادوار الاقصائيه. اما بالنسبه لمنتخب الديوك الفرنسيه فاحنا يعني كنا فرحانين فيهم برضو، ولكن يعني هو كيليان امبابي هو بس الوحيد اللي كنا نتمنى ان هو يعني يكمل او يكون في فريق افضل من منتخب فرنسا. برضو انجلترا الحمد لله يعني العجل الانجليزي كويس ان هم خسروا الماتش امبارح، لان هم برضو من الفرق اللي هي بتأيد الرينبو والحاجات اللي احنا عارفينها، بالاضافه الى تأييدهم ايضا لاسرائيل. فاحنا بنشكر ربنا الحمد لله على فوز اسبانيا، ودايما فرحانين كده في منتخبات العجل. انجلترا يعني بتخسر النهائي الرابع او الخامس في تاريخها، ما حققتش ولا بطوله لليورو لحد دلوقتي. منتخب اسبانيا حقق البطوله الرابعه كاعلى فريق او كاعلى منتخب اوروبي وحقق البطوله، يليه المنتخب العجلي الالماني بثلاث بطولات. منتخب اسبانيا حقق بطوله سنه 65 2008 و2012 و2024. بنتمنى التوفيق لهم دايما يا رب. و